السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم. إن شاء الله تكونوا كلكم بخير وصحة وسلامة. جبت لكم خلطة ممتازة جدا أعتمد عليها الحمد لله وتمت بنجاح، ولها فوائد جدا عديدة، مضادة للالتهاب ومضادة للزكام أيضا. هي عبارة عن أعشاب وعن أشياء موجودة بالمطبخ أساسية، مثل ما تشوفون هنا عندنا الليمون، شرائح الليمون، وعندنا الحبة السوداء، عندنا البصل أيضا، وعندنا أوراق الزعتر. إذا ما كان عندكم أوراق الزعتر بشكل طازج ممكن أيضا تستخدمون بشكل جاف. غطيت المكونات كلها بالعسل وتركتها ليلة كاملة، مدة تقريبا ما بين 6 ساعات إلى 8 ساعات. غطيتها تركتها ليلة كاملة. بعد ما غطيتها بالعسل ممكن أيضا تضيفون أي أعشاب أو أي مكونات أنتم حابين، مثل الزنجبيل، مثل البصل أو الثوم أو الليمون. مثل ما تشوفون هنا النعناع أيضا مفيد جدا. استخدمت البصل الأحمر لأنه يحتوي على مادة الكورستين بدرجة أعلى من البصل الأبيض، فهو مفيد جدا لحالات البلغم. وكانت عندي يعني أطفال بالبيت يعانون من البلغم والكحة الشديدة، والحمد لله والشكر أعطيتهم هاي الخلطة وفادتهم بشكل مذهل جدا. تقريبا 3 مرات باليوم، ملعقة بمعدل 5 مليلتر، ملعقة كبيرة باليوم 3 مرات، وخلال فترة 2-3 أيام الحمد لله والشكر تحسنوا والسخونة راحت والقحة أيضا راحت والرشح أيضا. وصلنا إلى نهاية الفيديو، أشكركم على المتابعة للأخير. حبيت أشارككم بهاي الوصفة المعتمدة، صار لي سنين أجربها وصار لي سنين الحمد لله والشكر قاعد تفيدنا، فسهلة وبسيطة بإمكانكم تغييرها حسب ما تشوفوه مناسب. وإذا عجبكم محتوى القناة اشتركوا وفعلوا الجرس. أراكم إن شاء الله في فيديو لاحق. مع السلامة.